واش الاخوان، نتمنى يكون الاعجاب ديالكم هاد la vidéo. ما تنساش دير معاك like، comment، تفعيل الجرس باش يوصلك ديما الجديد اخويا. الفائز الخوت راه اعلنت عليه، ولكن ما غاديش نقولو في هذا الفيديو. بقى لنا 5 المشتركين ونوصلوا 50 مشترك، نطلق لكم بث مباشر الخوت. هاد la vidéo غنزلو دابا، والفيديو اللي من موراه غيكون على الفائز. المهم اخويا سهلة سهلة سهلة. الشروط اللي باقي ما عارفهمش يدخلوا الخوت غير القناة اللي غيلقى الشروط تماك غتدخل. اول حاجة اخويا خاصك تدخل اخويا دير لي abonner ياك، تحط قلب، تحط commentaire في الانستغرام ديالك. صافي اخويا، هادشي اللي مطلوب. وعاد تدخل عندي اخويا les vidéos كلهم غدير فيهم قلوبه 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 واللايكات، واهم حاجة هي تبارطاجي مع 10، حيت اخويا داك ال compte اللي قلت لكم اخويا le compte شي حاجة زوين. خويا الفائز عارف راسو، وقلتها له وقلت له غير يوصل هذاك الفيديو، قال لي صافي. المهم تبارطاجي مع 10، وغنحط لكم هاد ال compte الثاني. ال compte الثاني اخويا، ال compte الثاني غيكون عندي انت اخويا ولا عندي انت اختي. نتمنى الخوت. المهم الخوت ما نطولش عليكم ان شاء الله.